السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا متابعين مشتل الخصيب. شوفوا اليوم الخميس اخواني، وصل لنا هذا الزرع مشتل الخصيب. العنوان التنومة، الجسر الايطالي، قرب الفلكة مال ابو مهدي المهندس. شوفوا ما شاء الله اليوم هذا الزرع كله جانا، داوودي، ورد الصباح، جعفري والقطيفة، سباركس، بتونيا الصحراء، داوودي العراقي، ورد المساء، شوكة المسيح. هنا عندنا دم العاشق، وهنا همين عندنا الداوودي العراقي. هذا عندنا هذا نوع من دم العاشق ثاني، كاريزيا، أكاسيا مصري موجودة عندنا، الألبيزيا عندنا موجودة، المينا موجودة، جاردينيا. شوف هاي ما شاء الله الأكاسيا باعوا تقريبا ارتفاعها 5 متر. الحمضيات هذا اللالنج الصيني موجود، والليمون هم موجود عندنا. شوفوا ما شاء الله كمية خير من الله عندنا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا السدر تفاحي خشن ما شاء الله، ارتفاع تقريبا 4 متر هيك، عندنا كمية خير من الله. وهذا السدر الحشري ياس موجود عندنا، قلم طوز موجود، هذا كله ياس. عندنا هنا اخواني رضاسقي عراقي، وعندنا سوري موجود. عندنا ورد القهوة، هذا هنا ورد القهوة. هنا عندنا الفتنة موجودة، عندنا هنا ملكة الليل، هاي عندنا كمية خير من الله موجودة. البيزيا حجم تقريبا بمتر ونص هيجي. انتيكوما حجم 3 متر موجودة. فيكس موجود، جهنمي القزمي هذا او الشجري، عندنا حجمين، عندنا هذا الحجم وحجم هذا الثاني. تكي مطعم تقريبا 5 متر ارتفاع او 6 متر. جهنمي متسلق، عندنا كمية خير من الله. هاي شوكة المسيح اللون الابيض والاحمر موجود. عندنا ورد الختمة، ختمة دائمي هذا يا اخواني. اخواني مثل ما قلت لكم عندنا فرشة البطل موجودة، زيتون موجود، ددونياي موجودة، عندنا هنا المرجان المتسلق، وعندنا التك الكندي. مشتل الخصيب اليوم الخميس اخواني. لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة اذا كنت تتابعني على برنامج التيك توك او على قناتي على اليوتيوب.